أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله سبحان الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحان الله سبحان الله. سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الذين وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الذين يذكرون الله قياما
ربنا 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 إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا ربنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة رب
إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قم الليل إلا قليلا. قم الليل إلا قليلا. نصفه انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. يا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله